السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. من مدارس الهدي المحمدي وفي برنامج التعليم عن بعد. كيف حالكم أحبتي طلبة الصف الأول؟ اليوم سأكون معكم في مادة الرياضيات، ودرسنا القطع النقدية المتساوية. أنا المعلمة حنين العقدة. اليوم الخميس، والتاريخ الميلادي 29/4/2021، والتاريخ الهجري 17 من شهر رمضان المبارك لعام 1442. أما عنوان درسنا القطع النقدية المتساوية، وعليك يا أول في هذا الدرس أن تميز القطع النقدية الأردنية وأن تمثل مبلغا من النقود بقطع نقدية مختلفة. أما الآن حان وقت أن نستذكر الفئات النقدية للعملة الأردنية. هذا قرش واحد، وهذا 5 قروش، 10 قروش، ربع دينار 25 قرشا، وأما هذه 50 قرشا، نصف دينار. هكذا نكون قد استذكرنا العملات النقدية الأردنية. أما الآن حان وقت أن نتعرف على درسنا لهذا اليوم من خلال قصة صديقتنا غادة وأخيها مراد. هيا بنا. مرحبا يا أصدقائي، أنا صديقتكم غادة. في يوم من الأيام ذهبت أنا وأخي مراد إلى المكتبة، فاشترى كل من مراد وغادة مجموعة من الأشياء، ودفع مراد هذا المبلغ. أما غادة فقامت أيضا بشراء مجموعة من القرطاسية ودفعت هذا المبلغ. والآن يا أول، تساءلت غادة وقالت: ولكن أي منا أنا ومراد اشترى بمبلغ أكبر من النقود؟ هيا ساعدونا يا أول. هيا لنرى إذن. علينا أن نعرف كم المبلغ الذي دفعه مراد وغادة. هذا المبلغ الذي دفعه مراد، وهذا المبلغ الذي دفعته غادة. هيا لنعد معا. كم المبلغ الذي دفعته غادة؟ 30 قرشا. أحسنتم. أما المبلغ الذي دفعه مراد أيضا 30 قرش. أحسنتم يا أول. إذا نلاحظ أن كلا المبلغين متساويين، 30 قرشا 30 قرشا. نلاحظ أن المبلغ نفسه، ولكن يختلفان في نوع القطع النقدية. فغادة استخدمت القطعة ذات الفئة العشرات، أما مراد فاستخدم قطع ذات فئة العشرات وال5 قروش. إذا يا أول، نلاحظ أنه يمكننا تمثيل المبلغ نفسه من النقود بأكثر من طريقة، وهذا هو درسنا لهذا اليوم، القطع النقدية المتساوية. والآن سأنتقل أنا وأنتم لاستراتيجيات افهم، ركز وشارك. حان وقت أيضا أن نتعرف على درسنا لهذا اليوم، القطع المتساوية، القطع النقدية المتساوية. الآن افهم يا أول. انظر إلى المجموعة الأولى من النقود. كم المبلغ التي تمثله هذه المجموعة؟ أحسنتم. نعم أحسنتم، إنها 60 قرشا. والآن هيا لنرى مجموعة أخرى من النقود. كم مجموع هذه النقود؟ أحسنتم يا أول، نعم إنها أيضا 60 قرشا. ولكن نلاحظ أن في المجموعة الأولى استخدمنا فئات الربع وال10 قروش وال5 قروش. أما في المجموعة الثانية فقد استخدمنا فئة النقود ذات ال10 قروش وال5 قروش. إذن يمكننا تمثيل المبلغ نفسه من النقود بأكثر من طريقة. هنا قمنا بتمثيل مبلغ 60 قرشا بطريقتين مختلفتين، واستخدمنا في كل مرة فئات مختلفة من النقود، ولكن كان المجموع نفسه 60 قرشا. هذا هو درسنا يا أول. يمكننا تمثيل المبلغ نفسه من النقود بأكثر من طريقة وباستخدام فئات مختلفة من النقود. والآن حان دورك يا صغيري مرة أخرى. ركز جيدا يا أول. انظر إلى هذه المجموعة، إنها 55 قرشا. أحسنتم يا أول. والآن علينا أن نقوم بتمثيل 55 قرشا بطريقة أخرى باستخدام فئات مختلفة من النقود. برأيك ماذا علينا أن نستخدم؟ هيا لنرى. رائع، أنا الآن سأستخدم فئة ال10 قروش وال5 قروش. لقد خطرت على بالي فكرة، سأستخدم فئة العشرات، فوضعت 5 عشرات 50 وقطعة واحدة 5 قروش، فأصبح لدي 55 قرشا. أيضا من وجد طريقة أخرى؟ أحسنتم،
هنالك نصف دينار وهو عبارة عن 50 قرش، ونستطيع إضافة 5 قروش فتصبح لدينا 55 قرش. أبدعتم يا أول، رائع جدا. نعم، هكذا نستطيع أن نقوم بتمثيل المبلغ نفسه باستخدام قطع نقدية مختلفة. أما الآن فحان وقت شارك. حان دورك يا صغيري. اكتب قيمة كل مبلغ ثم أحوط المبالغ المتساوية. انظر إلى المجموعة الأولى. مجموع المبلغ في المجموعة الأولى أحسنتم 65 قرشا، وفي المجموعة الثانية 35 قرش. أحسنتم. هيا قم بجمع المبلغ في المجموعة الأخيرة. 65 قرش. أحسنتم يا صغاري. والآن أحوط المبالغ المتساوية. أبدعتم يا أول. 65 و65، ونلاحظ أنهما متساويان ولكن يختلفان في الفئات المستخدمة لتمثيل المبلغ. رائع جدا. والآن حان وقتك يا أول. اختبر نفسك. تملك هناء ولمياء وفداء مبلغا من النقود، أيهما معها المبلغ الأكبر؟ ما رأيكم؟ أحسنتم، رائعون. نعم، هناء ولمياء هما اللتان تحملان المبلغ الأكبر. أحسنتم، ولكن لماذا اخترتم هناء ولمياء؟ نعم، لأنهما يحملان مبلغ 50 قرشا، ولكنهما تختلفان في طريقة تمثيل المبلغ. فمع هناء نصف دينار وهو 50 قرشا، أما مع لمياء فلديها 4 عشرات وقطعتان من 5 قروش، فأصبح لديهما 50 قرشا. أما فداء فتملك 30 قرشا وهو المبلغ الأقل. أبدعتم يا أول، رائع جدا. أما الآن هيا بنا لننتقل إلى حل تدريبات كتاب الطالب. هيا يا أول، قم بفتح كتابك صفحة 75، ولا تنسى كتابة اليوم الخميس وتاريخ اليوم 29/4/2021. هيا لنبدأ بالسؤال الأول. أكتب قيمة كل مبلغ ثم أحوط المبالغ المتساوية. انظر يا أول، كم المجموعة الأولى تمثل؟ أحسنتم، 40 قرش. أما المجموعة الثانية 50 قرشا، والمجموعة الأخيرة نعم 40 قرش. أحسنتم يا أول. الآن أحوط المبالغ المتساوية. نعم، في المجموعة الأولى والمجموعة الثالثة، ولكنهما تختلفان في تمثيل المبلغ. رائع جدا. هيا لننتقل إلى السؤال التالي. كم المبلغ في المجموعة الأولى؟ 55 قرش. رائع جدا. وفي المجموعة الثانية؟ هيا يا أول، أبدعتم، 55 قرش. أما المجموعات الأخيرة 60 قرشا. والآن أحوط المبالغ المتساوية. نعم، أحسنتم، في المجموعة الأولى والثانية اللتان تحملان مبلغ 55 قرش. حسنا يا أول، هذا هو درسنا لهذا اليوم، المبالغ المتساوية التي يمكننا تمثيلها بأكثر من طريقة وباستخدام قطع نقدية مختلفة. والآن لننتقل إلى حل المسألة. مع لمياء قطعة من النصف دينار وقطعة من الربع دينار، ومع أخيها 4 قطع من العشرات و7 قطع من 5 قروش. يا ترى أيهما معه مبلغا أكبر؟ أبرر إجابتي. إذا يا أول، أيهما معه مبلغا أكبر؟ هيا لنعرف كم يوجد مع لمياء. كم مع لمياء؟ 75 قرشا. أحسنتم يا أول. ومع أخيها؟ أحسنتم أيضا، 75 قرشا. إذا أيهما معه المبلغ أكبر؟ أحسنتم، لمياء وأخيها يمتلكان المبلغ نفسه، إذا فليس هنالك من معه مبلغ أكبر، لأن كل منهما يمتلك 75 قرشا، ولكنهما يختلفان في نوع فئات النقود التي يمتلكانها. هكذا يا أول نكون قد شارفنا على نهاية حصتنا لهذا اليوم، وقد تعرفنا على درسنا القطع النقدية المتساوية التي يمكننا أن نقوم بتمثيلها بأكثر من طريقة. الآن اختبر فهمك بحل صفحة 32 من كتاب التمارين. فخورة بكم يا أبطال الصغار. شكرا على مجهودكم اليوم. دمتم في أمان الله وحفظه ورعايته، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.